الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الملك كله بيدك الخير كله إليك يرجع الأمر كله. اللهم لك الحمد أولا وآخرا. اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام. اللهم لك الحمد بالإيمان. اللهم لك الحمد بالقرآن. اللهم لك الحمد بالأهل والمال والمعافاة. اللهم لك الحمد حتى ترضى. اللهم لك الحمد حتى ترضى. اللهم لك الحمد إذا رضيت. اللهم لك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد حمدا يليق بجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد في الأولى والآخرة. اللهم لك الحمد حتى ترضى. اللهم لك الحمد على ما أنعمت به علينا من نعمة الظاهرة والباطنة. اللهم لك الحمد حمدا ينبغي لجلال وجهك. يا رب لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم لك الحمد على ما أنعمت علينا من ختم كتابك. اللهم لك الحمد علينا ما أنعمت به علينا من نعمك الظاهرة والباطنة التي نعلمها والتي لا نعلمها. اللهم لك الحمد والشكر والثناء كله لك. اللهم لك الحمد والشكر والثناء كل لك. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوة القرآن آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعلنا ممن يحلون حلالا ويحرمون حراما ويؤمنون به ويحكم بمحكمه ويؤمن بمتشابه ويتلونه حق تلاوته. اللهم اجعلنا ممن يقيم القرآن وحدوده وحروفه ولا تجعلنا ممن يقيم الحروف ويضيع حدودا. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم ارفعنا برفعة القرآن. اللهم ارفعنا برفعة القرآن. اللهم أكرمنا بكرامة القرآن. اللهم أكرمنا بكرامة القرآن. اللهم اغفر لنا. اللهم اغفر لنا وشفعنا بالقرآن. اللهم ارزقنا شفاعة القرآن. اللهم ارزقنا شفاعة القرآن. اللهم ارزقنا شفاعة الصيام. اللهم ارزقنا شفاعة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أعنا على تلاوة القرآن. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم اشفنا بالقرآن. اللهم اشفنا بالقرآن. اللهم اشف أمراضنا بالقرآن. اللهم اشف أمراضنا بالقرآن. اللهم اشف أمراض أبداننا بالقرآن. اللهم اشف أمراض قلوبنا
اللهم وفقنا لقراءة القرآن آناء الليل وأطراف النهار. اللهم اجعل القرآن شاهدا لنا لا علينا. اللهم اجعل القرآن حجة لنا لا علينا. اللهم أحينا بالقرآن. اللهم نبرنا بالقرآن. اللهم نبرنا بالقرآن. اللهم نبرنا بالقرآن. اللهم غفرنا بالقرآن. اللهم اهدنا بهداية القرآن. اللهم اهدنا بهداية القرآن. اللهم متعنا بالقرآن. اللهم بارك لنا في تلاوة القرآن. اللهم إنا نعوذ بك أن نتخذ القرآن مهجورا. اللهم إنا نعوذ بك أن نتخذ القرآن مهجورا. اللهم لا تجعلنا ممن يهجرون القرآن بعد رمضان. اللهم لا تجعلنا ممن يهجرون القرآن بعد رمضان. اللهم أذقنا حلاوة القرآن. اللهم أذقنا حلاوة القرآن. اللهم أذقنا حلاوة القرآن. اللهم وفقنا لقراءة القرآن. اللهم اجعل القرآن نورا لنا. اللهم اجعل القرآن شفيعا لنا. اللهم اجعل القرآن صاحبنا في القبر. اللهم اجعل القرآن شفيعا لنا يوم القيامة. اللهم اجعل القرآن نورا. اللهم نبرنا بنور القرآن. اللهم زينا بزينة القرآن. اللهم احينا بالقرآن. اللهم طهر قلوبنا بالقرآن من أضرارها، وطهر قلوبنا من أضغانها، وطهر قلوبنا من شهواتها، وطهر قلوبنا من وسواسها، وطهر قلوبنا من غفلاتها. اللهم زكنا بالقرآن. اللهم زك نفوسنا بالقرآن. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد، ونعيما لا ينفد، ونعيما لا ينفد، ونعيما لا ينفد، وقرة عين لا تنقطع، وقرة عين لا تنقطع، ومرافقة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ومرافقة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى جنان الخلد، في أعلى جنان الخلد. اللهم اسقنا نهر الكوثر. اللهم اسقنا من ماء نهر الكوثر. اللهم اسقنا من يد نبينا. اللهم اسقنا من يد نبينا شربة لا نظمأ بعدها أبدا، شربة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم احشرنا مع النبيين. اللهم احشرنا مع النبيين والشهداء والصالحين. اللهم ارزقنا مرافقة نبينا في جنة الخلد. اللهم اجعلنا ممن يقرعون باب الجنة قلب نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انزل علينا رحمتك. اللهم انزل علينا رحمتك. اللهم اجعلنا من اهل القرآن الذين هم اهلك وخاصتك. اللهم ارزقنا مع زمرة اهل القرآن. اللهم احشرنا مع زمرة اهل القرآن في الدنيا والآخرة، في الدنيا والآخرة. اللهم اجعل آخر كلامنا لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم اجعل آخر كلامنا لا
النعيم. اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا إذا متنا، اللهم ارحمنا إذا كفنا، اللهم ارحمنا إذا كفنا، اللهم ارحمنا إذا كفنا، اللهم نبر قبورنا بالقرآن، اللهم نبر ظلمات قبورنا بالقرآن، اللهم نبر قبورنا بالقرآن، اللهم افتح بابا إلى الجنة، اللهم افتح في قبورنا بابا إلى الجنة، اللهم افتح في قبورنا أبوابا إلى الجنة، ولا تفتح إلى النار، ولا تفتح إلى النار. اللهم تغمدنا برحمتك، اللهم تغمدنا برحمتك، اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك، اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك، اللهم اظلنا يوم لا ظل إلا ظلك، اللهم ظلنا تحت العرش يوم لا ظل إلا ظلك، اللهم ظلنا، اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا يوم ترفع كل مرضعة أمناها وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا، اللهم احفظنا من الفزع الأكبر، اللهم اجعلنا ممن يتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون، اللهم اجعلنا ممن يسلمون الملائكة عليهم، اللهم اجعلنا ممن يسلمون الملائكة عليهم، اللهم ثبتنا، اللهم ثبتنا يوم القيامة، اللهم ثبتنا على الصراط، اللهم ثبتنا على الصراط، اللهم ثبتنا على الصراط، اللهم احفظنا على الصراط، اللهم احشرنا يوم القيامة، اللهم احشرنا يوم القيامة، اللهم حاسبنا حسابا يسيرا، اللهم حاسبنا حسابا يسيرا، اللهم حاسبنا حسابا يسيرا، اللهم اجعل لنا، اللهم اجعل لنا في جنات النعيم، اللهم اجعل لنا في روض وروحات وجنات نعيم، اللهم حاسبنا حسابا يسيرا، اللهم يمنعنا كتابنا باليمنى، اللهم يمنع من كتابنا باليمنى، اللهم اعط كتابنا باليمنى، اللهم اعط كتابنا باليمنى، اللهم اجعلنا ممن يفرحون يوم القيامة، اللهم اجعلنا ممن لا يحزنون يوم القيامة. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم، ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم بشرنا يوم القيامة، اللهم بشرنا يوم القيامة، اللهم لا تخزنا يوم القيامة، اللهم لا تخزنا يوم القيامة، اللهم لا تخزنا يوم القيامة، اللهم آتنا ما وعدتنا على رسلك، ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم ادخلنا في جنات
عن رؤيتك. اللهم لا تجعلنا ممن يحجب عن رؤيتك. اللهم لا تجعلنا منهم. اللهم لا تجعلنا منهم. اللهم اجعلنا من عبادك المقربين. اللهم اجعلنا من عبادك المقربين. اللهم اجعلنا من عبادك الذين هم أهلك وقاصرك. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهل الله وأوليائه. اللهم انصرنا بنصر القرآن. اللهم اعزنا بعزة القرآن. اللهم اكرمنا بكرامة القرآن. اللهم اهدنا بهداية القرآن. اللهم ارفعنا برفعة القرآن. اللهم نبرنا بنور القرآن. اللهم نبرنا بنور القرآن. اللهم زدنا نورا. اللهم اجعل في قلوبنا نورا وفي قلوبنا نورا وفي رؤوسنا نورا وفي دماغنا نورا وفي عظامنا نورا وفي عظامنا نورا وفي بشرتنا نورا. اللهم اجعل لنا نور. اللهم زدنا نورا. اللهم زدنا نورا. اللهم اعظم لنا نورا. ربنا اتم لنا نورنا. ربنا اتم لنا نورنا. ربنا اتم لنا نورنا. اللهم اجعل لنا نورا يوم القيامة نمشي به إلى جناتك. نمشي به إلى جناتك. اللهم اجعل لنا نورا. اللهم اجعل لنا نورا. اللهم اتم لنا نورنا. اللهم لا تجعلنا من المنافقين الذين يحجبون في الظلمات. اللهم اتم لنا نورنا. اللهم اتم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار ومن حر النار. ونعوذ بك من عذاب النار. ونعوذ بك ما تقرب إليها من قول وعمل. اللهم جنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم جنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم حبب إلينا الإيمان. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من أهل القرآن. اللهم اجعلنا من أهل القرآن. اللهم إنا نشهدك أننا نحبك. اللهم إننا نشهدك أننا نحبك. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغنا حبك. اللهم اجعل حبك حب إلينا من أهلنا وأنفسنا أجمعين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا. اللهم كما وفقتنا في رمضان تلاوة القرآن وقيام الليل. اللهم وفقنا بعد رمضان لقراءة القرآن وقيام الليل. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك. اللهم وفقنا لقراءة القرآن بعد رمضان. اللهم لا تجعلنا من العصاة بعد رمضان. اللهم لا تجعلنا من العصاة بعد رمضان. ولا تجعلنا من الغافلين بعد رمضان. ولا تجعلنا من الغافلين عن عبادتك بعد رمضان. ولا تجعلنا من الغافلين عن عبادتك بعد رمضان. اللهم وفقنا لقراءة القرآن بعد رمضان. اللهم إنا
عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونتوب إليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفظ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك، فإن عذابك بالكفار ملحق. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم وانصرنا عليهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفنا شرهم بما شئت وكيف شئت. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بك أن نغتال من تحتنا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نرجو رحمتك. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم اصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم يا فتاح افتح لنا أبواب الخير والبركة. اللهم يا فتاح افتح لنا أبواب الخير والبركة. اللهم يا فتاح افتح لنا أبواب الخير والبركة في هذه الليلة المباركة. اللهم انزل علينا رحمتك في هذه الليلة المباركة. اللهم انزل السكينة علينا في هذه الليلة المباركة. اللهم اكتبنا من الفائزين في ليلة القدر. اللهم اكتب لنا أجر ليلة القدر. اللهم اكتب لنا أجر ليلة القدر. اللهم اكتب لنا أجر ليلة القدر. اللهم اكتب لنا نور ليلة القدر. اللهم اكتب لنا نور ليلة القدر. اللهم اكتب لنا نور ليلة القدر. اللهم اكتب لنا بركة ليلة القدر. اللهم اكتب لنا بركة ليلة القدر. اللهم اكتب لنا بركة ليلة القدر. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اكتبنا ممن يقومون شهر رمضان بالمغفرة. اللهم اكتبنا ممن يقومون شهر رمضان بالمغفرة. اللهم اكتب لنا الفوز بالجنان. اللهم اكتب لنا الفوز بالجنان. اللهم اكتب لنا في ليلة القدر بالنجاة من النار. اللهم اكتب لنا في ليلة القدر من النجاة من النار. اللهم اكتب لنا في ليلة القدر بالنجاة من النار. اللهم اكتب لنا في جنات النعيم. اللهم اجعلنا من عبادك الفائزين. اللهم اجعلنا في ليلة القدر من عبادك المرحومين. اللهم اجعلنا من عبادك المقبولين ولا تجعلنا من عبادك المطرودين. اللهم اجعلنا في ليلة القدر من عبادك المرحومين ولا تجعلنا من عبيدك المحرومين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر. لا تدع لنا ذنبا في هذه
الليلة المباركة إلا غفرته، لا تدع لنا ذنبا في هذه الليلة المباركة إلا غفرته، ولا حزنا إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مجاهدا إلا نصرته، ولا أسيرا إلا فكدته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اكتب لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة الفردوس هي دارنا وقرارنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس وما تقرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس وما تقرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك اللهم من النار، ومن عذاب القبر، ومن عذاب المحشر، ومن عذاب النار. اللهم جنبنا، اللهم حرم جلودنا وأسلامنا على النار، اللهم حرم جلودنا وأسلامنا على النار. اللهم لا تشوي جلودنا بالنار، اللهم لا تشوي أبداننا بالنار. اللهم حسن جسدنا من النار، اللهم حسن جسدنا بلا إله إلا الله، اللهم حسن جسدنا بلا إله إلا الله. اللهم احفظنا بحفظك، اللهم اكرمنا بكرمك، اللهم احفظنا بحفظك، وعزنا بعزتك، وعزنا بعزتك. اللهم احفظنا بحفظك، والله خير حافظا وهو ارحم الراحمين. اللهم احفظنا من همزات الشياطين، اللهم كما حفظتنا في رمضان من همزات الشياطين، اللهم كما حفظتنا في رمضان من همزات الشياطين، واحفظنا بعد رمضان من همزات الشياطين. اللهم جنبنا من فتن الشياطين، اللهم جنبنا من فتن الشياطين بعد رمضان. اللهم حسن أسنادنا بلا إله إلا الله، ربنا نعوذ بك من همزات الشياطين، ونعوذ بك ربي أن يحضرون، ونعوذ بك ربي أن يحضرون. اللهم إنا نعوذ بك من همزات الشياطين، ونفقات الشياطين، ووسواس الشياطين بعد رمضان. اللهم احفظ ما حميتنا في رمضان من الشياطين، فاحمنا بعد رمضان. اللهم احمنا بعد رمضان. اللهم حسن أسنادنا بلا إله إلا الله. اللهم امنع الشياطين كلما دنوا واقتربوا منا، اللهم امنع الشياطين كلما دنوا واقتربوا منا. اللهم احفظنا بحفظك، اللهم احفظنا بحفظك. اللهم اجعل جندا من جنودك الملائكة يحفظوننا من أمر الله، يحفظوننا من أمر الله. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة، ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين اللهم تقبل دعاءنا اللهم يا سميع اسمع دعاءنا اللهم يا بصير اغفر حالنا اللهم يا بصير اغفر حالنا اللهم ارحمنا يا رحمن اللهم ارحمنا يا رحمن اللهم يا رحمن يا رحيم ارحم على حالنا ولا تنظر الى سوء اعمالنا اللهم يا رحمن يا رحيم ارحم على حالنا ولا تنظر الى سوء اعمالنا اللهم يا منان امن علينا اللهم يا منان امن علينا ويا غفار يا غفور اغفر لنا ذنوبنا واستر عيوبنا اللهم اغفر لنا زلاتنا اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا أنت أعلم بسريتنا وعلانيتنا اللهم أنت الغفار اللهم أنت الغفور اللهم اعتق رقابنا من النار اللهم اكتب لنا المغفرة في هذه الليلة المباركة اللهم إنا نودع رمضان اللهم اكتب لنا التوبة اللهم اكتب لنا التوبة توبة نصوحا اللهم تقبل توبتنا اللهم إنا نتضرع إليك اللهم إنا نتوسل إليك اللهم اعتق رقابنا من النار اللهم إنا نناديك اللهم نجنا من النار اللهم اكتب لنا المغفرة في رمضان اللهم اكتبنا ممن يكتبون لك المغفرة اللهم اجعلنا ممن تكتب لهم المغفرة اللهم اجعلنا ممن تكتب لهم المغفرة في رمضان اللهم اجعلنا ممن ينزل عليهم الرحمة اللهم اجعلنا ممن ينزل عليهم الرحمة والسكينة اللهم انزل سكينتك والطمأنينة والسعادة علينا اللهم قبل قلوبنا بذكرك اللهم ثبت قلوبنا بذكرك اللهم ارحمنا برحمتك اللهم إنا نسألك فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت اللهم إنا نسألك بكل ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك بكل ما استعاذ به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من شرور كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم تقبل دعاءنا اللهم لا تردنا خاسرين اللهم لا تردنا خائبين اللهم تقبل قيامنا اللهم تقبل ختم كتابك اللهم اجعل كل كلمة قرأناها في ميزان حسناتنا اللهم تقبل قراءة القرآن منا اللهم اغفر لنا اللهم ارحمنا اللهم اغفرنا اللهم اعزنا بعزتك يا ارحم الراحمين اللهم تقبل دعاءنا اللهم اجعل جميع اعمالنا خالصا لوجهك الكريم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه
وصحبه أجمعين برحمتك يا